physique-chimie de la deuxième année d'enseignement collégial international, le chapitre 1, le chapitre d'aujourd'hui, l'air qui nous entoure, yani الهواء من حولنا. Donc aujourd'hui, on va parler de 4 couches qui entourent la Terre et on va parler des mouvements de l'air. Donc nous avons de ce titre, le premier sous-titre, l'atmosphère terrestre, يعني الغلاف الجوي الأرضي. C'est-à-dire, lorsqu'on parle de l'atmosphère terrestre, c'est-à-dire qu'il y a d'autres planètes qui ont une atmosphère. Ça, c'est la première des choses. Donc, on va commencer maintenant par dire, donc l'air est uniquement situé dans une fine couche de quelques centaines de kilomètres d'épaisseur. يعني الهواء هو موجود في واحد لا كوش اللي غادي نقسموها لكاتر كوش اللي هي كتكون من عدد من الكيلومترات او مئات من الكيلومترات كي اونتور نوتر بلانيت التي تحيط بكوكبنا اللي هو لا تير. Cette couche d'air s'appelle, donc هاد la couche ديال l'air, il s'appelle une atmosphère. Donc il s'appelle atmosphère. Donc l'atmosphère, donc بالعربية c'est الغلاف الجوي. S'appelle l'atmosphère si vous voulez. Donc la couche elle est constituée de 4 couches. إذن هاد الطبقة هاد الغلاف الجوي كيتكون من 4 كوش. 4 ديال لي كوش كاين كتر ولكن حنا on va parler de 4. Mais l'homme ne peut vivre que dans la première couche. ولكن الإنسان ما يمكن ليه يعيش إلا في la première couche اللي غادي نتعرفوا عليها بعد لحظات. Donc la première couche هي اللي نقدروا نعيشوا فيها كإنسان وككائنات حية. Qui contient, qu'est-ce qu'il contient? Il contient les 3/4. يعني كتكون من 3 ديال الأرباع de l'air atmosphérique لأنها كتكون من 3 ديال الأرباع ديال الهواء اللي صالح للعيش. ولهذا هاد لاكوش هادي لا بروميير كوش كنقولوا سي اون كوش فيتال c'est-à-dire يعني يمكن الإنسان صالح للحياة. On distingue dans l'atmosphère 4 couches. إذن في الاتموسفير اللي تكلمنا عليه في الغلاف الجوي كاين عندنا 4 couches d'altitude différente, c'est-à-dire ارتفاعات نتاعهم مختلفة اللي غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك نتاعهم كذلك. l'altitude c'est-à-dire d'altitude différente, ارتفاعات مختلفة. Donc maintenant on va commencer par la première couche. كل كوش غادي نعطيو لو نون نتاعها وغادي نحددوا لي كاركتيرستيك نتاعها. دونك لو نون دو لا كوش l'épaisseur يعني ارتفاع او السمك, les propriétés de la couche ou le rôle de chaque couche. Donc on va commencer par la première couche اللي سميتها la troposphère. إذن كل كوش كتنتهي بكلمة سفير c'est-à-dire الكرة. إذن هنا la première couche اللي كنعيشوا فيها سميتها la troposphère. إذن هاد لاكوش هي كتبدا من الأرض أبارتيغ ديال لا تير كيبدا الارتفاع نتاعها من الأرض جوسكا 15 كيلومتر دو هوتور ولا دالتيتود. إذن هنايا إلا بغينا نشيماتيزيو هادشي غادي نشوفوه في هاد ليماج. دونك عندنا هنا لا تير, فوالا لا تير. إذن كاين هنا لي مونطاني, كاين لي زاربر, كاين إتسيتيرا. إذن هنا أبارتيغ ديال 0 كيلومتر إذن كتبدا من سطح الأرض 0 كيلومتر لا مير كذلك. دونك وحنا غاديين وكنرتفع جوسكا 15 كيلومتر. إذن هاد لاكوش هاد لاكوش سي لاكوش توبوسفير.
donc la toposphère. إذن غادي نشوفوا d'autres caractéristiques على هاد لا couche. donc هاد لا couche il se caractérise يعني من الخصائص نتاعها la diminution progressive de la température. يعني انت كتطلع وكترتفع ودرجة الحرارة كتنخفض. diminution la diminution progressive de la température de 15 degrés Celsius jusqu'à moins 56 degrés Celsius. يعني كتنخفض درجة الحرارة مع الارتفاع حتى كتوصل ناقص 56 درجة سلسيوس، يعني 56 درجة تحت الصفر. هذه من بين الخصائص نتاع هاد لاكوش. من بين الخصائص أيضا contient les 3/4 يعني 3/4 de l'air، يعني 3/4 من الهواء ديال الغلاف الجوي de l'air atmosphérique qui permet la vie sur terre، هو اللي كيخلي الحياة على الأرض. إذن هذه الخاصية الثانية. شنو هو الدور نتاع هاد لاكوش؟ دونك لو رول نتاع هاد لاكوش دون سيت كوش que se déroulent toutes les phénomènes. في هاد لاكوش هادي كتتم جميع الظواهر اللي كنسميوها الظواهر المناخية. إذن لي فينومين ميتيورولوجيك اللي عندها علاقة بالمناخ والطقس. ميتيورولوجيك في هاد لاكوش كتتم جميع اللي سميتهم بطبيعة الحال لو فون اللي هي الرياح، لا بلوي، كاين السحب، كاين التبخر ديال الماء، ليفابوراسيون ديال لو، لا سوليديفيكاسيون، الثلوج الى اخره. دونك هذه هي لاكوش. ولهذا هاد لاكوش هادي الا رجعنا لهذا الشيما هذا، دونك عندنا هنا مثلا جبل، واحد جبل توبقال هنايا 4 الكيلومتر العلو نتاعو، الارتفاع لالتيتود نتاعو، درجة الحرارة كتنخفض ابارتير ديال 15 دوغري سلسيوس، هي غادية حنا كنرتفعو وحنا كتنخفض حتى كتوصل لناقص 56 درجة سلسيوس. دونك هنايا لاحظتو كاين هنايا الجبل ايفرست، هذا لا مونطاني ديفرست سي كذلك اعلى. اذا هاد لا مونطاني يعني هي في النص ديال الطبقة. اذا بقى لينا النص وغادي نوصلوا لافان ديال هاد لاكوش. دونك ولهذا الطيران كيتم فوق الجبال. دونك الطيران غنشوفوا فين كيكون الطيران بطبيعة الحال بعد لحظات. إذن هذه هي الخصائص ديال لا بروميير كوش. دابا اون فا باسي على دوزيام كوش. لا دوزيام كوش سميتها بطبيعة الحال لا كتبدا ابارتير ديال 15 كيلومتر لا ستراتوسفير. لا ستراتوسفير. إذن هاد لا دوزيام كوش من بين الخصائص نتاعها لوغمونطاسيون د لا تومبيراتور. دونك لاحظوا هادشي عجيب، يعني حنايا كنرتفعوا حتى كنوصلوا 15 كيلومتر ومن بعد كتبدا لا تومبيراتور كترتفع وكتبدا من ناقص 56 وهي كتطلع. يعني فاش كنقولوا كتطلع يعني كتولي ناقص 40 حتى كتولي صفر ومن بعد كتولي تزيد فوق الصفر. اذا هنا شنو لا لوغمونطاسيون د لا تومبيراتور. لوغمونطاسيون يعني ارتفاع في درجة الحرارة. افيك لالتيتود انت كترتفع عاوتاني والحرارة كتزيد. بيان. دونك هاد من بين الخصائص ولي بروبريتي د هاد لاكوش اللي سميتها ستراتوسفير نو كونتين با دو نياج، ما فيهاش لي نياج، ماشي بحال لا ستراتوس لا تروبوسفير لاكوش نتاعنا اللي كنعيشوا فيها النياج، فيها السحب وفيها الرعد، فيها البرق. ولكن هاد لاكوش هادي صافية ما فيهاش السحب. il contient le gaz d'ozone.
هاد لاكوش كتحتوي على واحد الغاز سميتو الغاز ديال لوزون. هاد الغاز الي تري امبورطون، هاد الغاز مهم كي ابسورب. اذا شنو الدور نتاع هاد الغاز؟ ابسورب لا ماجوريتي دي رايون الترافيولي. هنا هاد لاكوش غادي نربطوها بهاد الالترافيولي، يعني الغاز ديال الاوزون اللي كاين في هاد لاكوش، لي غاز لي رايون. دابا لي رايون الشمس فاش كتسلط الاشعه نتاعها فيها الاشعه فوق البنفسجيه، ديك الاشعه شكون اللي كيحمينا منها؟ هاد الغاز الاوزون اللي متواجد في لاكوش ستراتوسفير باردون، لاكوش ستراتوسفير. اذا شنو لو رول نتاع هاد لاكوش؟ سيت كوش امبيش لا ماجوريتي، دونك il empêche la majorité des rayons. إذا كتحمينا من أغلبية ديال الأشعة تحت أو فوق البنفسجية d'atteindre la surface de la Terre، باش ما توصلش لسطح الأرض. دونك غادي نرجعو دابا لا دوزيام كوش وغادي نشوفو. دونك هاد لا كوش تروبوسفير تكلمنا عليها، إذا كتنتهي هنا، ومن هنا كتبدا لاكوش ستراتوسفير. كتبدا درجة الحرارة مستقرة شوية، يعني كتنقص غير 1-2 دوغري، كتزيد عفوا كتزيد 2 ديال لي دوغري، ومن بعد كتبدا تطلع حتى كتولي زيرو. إذا التحول من ناقص 54 لزيرو راه ارتفاع في درجة الحرارة، لأن ناقص 54 راه 54 تحت الصفر، راه ماشي صفر. وبالتالي هاد لاكوشة هادي هنا كاين الغاز الأوزون اللي سمي الرمز ديالو O3. هاد الغاز فاش كتجي أشعة الشمس فوق البنفسجية كتحمينا منها. وهنا غادي نسجلوا واحد المعلومة ديال ما يسمى بثقب الأوزون. ماذا يعني ثقب الأوزون؟ حنايا فاش كنلوثو البيئة كيصعد لو ديوكسيد دو كربون، ثنائي أكسيد الكربون، وداك ثنائي أكسيد الكربون إلا ما امتصاصوش الغابات، وهنا كيتجلى الدور ديال الغابات الابسورب لو سي او 2. فإلا طلع داك لو سي او 2 كيمكن يحدث ما يسمى بثقب الأوزون. وإلا حدث ثقب الأوزون في هاد لاكوش، أشعة الشمس غادي تسرب الأرض وغادي توصلنا لي غايون الترافيولي، وديك لي غايون الترافيولي راه تشكل خطرا على الكائنات الحية. فوالا، إذا هاد لاكوش عندها واحد الدور مهم. إذا شفنا لاكوش الأولى الدور ديالها، وشفنا لاكوش الثانية الدور ديالها. دابا اون فا باسي على تخوازيام كوش. دونك لا تخوازيام كوش الاسم نتاعها لا ميزوسفير. لا ميزوسفير إذا كتبدا أبارتير ديال 50 كيلومتر حتى ل 85 كيلومتر. إذا شنو هي الخصائص نتاع هاد لاكوش؟ حتى فيها العكس. إذا لاحظوا هنا لا ديمينيسيون دو لا تمبيراتور، انخفاض في درجة الحرارة مع ارتفاع في درجة الحرارة مع ارتفاع. دابا غتبدا عاود الانخفاض ديال درجة الحرارة مع ارتفاع، يعني ديمينيسيون غابيد، يعني انخفاض كبير، كتنخفض درجة الحرارة بسرعة، ديمينيسيون غابيد. دونك هنايا diminution rapide de la température jusqu'à، يعني كتنخفض درجة الحرارة حتى لموان 90 دوغري. يعني هاد لاكوش باش كتميز إلي فخواط. إذا هنا من بين الخصائص نتاعها إلي فخواط باردة. إذا هاد لاكوش باردة بزاف، وغادي نشوفو علاش. هاد لاكوش هادي كتحمينا من لي غايون الترافيولي. هادي مناش غتحمينا؟ هادي كتحمينا من ما يسمى بالنيازك اولا الشهب. بعض المرات المجرة ديال التبانة مثلا اللي كنعيشو فيها حنا كتجينا مرة بعض النيازك اولا الشهب، وهذيك الشهب مشتعلة. دونك il nous protège des
ميتيوريت اللي سميتهم لي ميتيوريت. اذا هذا الدور ديال لا دوزيام كوش. لو كان ما كانتش لا باردون لا تروازيام كوش، لو كان ما كانتش هاد لا كوش هادي، غادي يبداو يوصلونا النيازك ويوصلونا الشهب اللي كنشوفوهم في الليل. مره كنشوفوا شي شهاب دايز التي ترجم به الشياطين. اذا هذيك الشهوب كتكون مشتعله اون فوا فاش كتدخل في هاد لاكوش بارده. هاد لاكوش بارده صافي كتطفى. علاش؟ لان درجه الحراره نتاعها بارده، وحنا عندنا فيها تقريبا 35 كيلومتر. هذاك الشهاب باش يقطع 35 كيلومتر هنا، نجيو هنايا مثلا هي هذه هنايا عندنا درجه الحراره كتنخفض بسرعه من الصفر حتى لناقص 90. حنا غاديين وهي كترتفع اكثر. فاش كيجي واحد النيزك ولا واحد الشهاب باغي يخترق هاد لاكوش كيبرد، كيلقى البروده وكيتصطفى وما كيوصلش للارض. لو انه يخترق لاكوش ميزوسفير صافي غادي ينزل عندنا الارض، لان هنا غادي يلقى شويه ديال، هنا غادي يلقى الحراره، حيت هذه قلنا بان هاد لازون سخونه، وهنايا الحراره اللي هنا ما غاديش. اذا هاد لاكوش كتحمينا من هاد الشيء. دونك سي تري امبورطون. دونك دابا اون فا باسي لا كاتريام كوش اللي سميتها ترموسفير. لا ترموسفير. دونك لا ترموسفير هي واحد لاكوش كبيره كتبدا من 85 كيلومتر في الارتفاع الى 500 كيلومتر واكثر. اذا في هاد لاكوش باش كتميز، دونك il se caractérise par une température très élevée، فيها درجة الحرارة عالية جدا. إذا دابا لا كاتريام كوش غادي ترتفع فيها الحرارة. إذا لا كوش الأولى حنايا غاديين كنصعدو لا تمبيراتور ديميني، من بعد اوغمونت، من بعد ديميني، من بعد اوغمونت. دونك هاد لا كوش هادي كيسكي الكونتيان ان غاز ايونيزي qui affecte la propagation des ondes radio. إذن هاد لاكوش هادي كتسمح لينا بالاتصالات، كتساعد على الاتصالات، يعني كتعكس لي زي لي زوند، كتعكس لي زوند الموجات ديال الراديو، كتضرب في هاد لاكوش وكتولي ترجع لواحد البلد معين باش يسمع لا راديو. فوالا هادو هما لي كاتر كوش. حنا عطينا لي بروبريتي نتاعهم. من بعد غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس كونسيرنون هاد لي كوش. دابا اون فا باسي على لا دوزيام سو تيتر لي موفمون. لو دوزيام سو تيتر لي موفمون دو لير، يعني تحركات الهواء. دونك كيفاش كتخلق لها لو فون. غنشوفوا اليوم لو فون كيفاش كيتولد لو فون، comment il se génère. Donc le vent est un mouvement. الرياح est un mouvement de l'air. إذا الرياح ما هو إلا حركة ديال الهواء qui se déplace. هاد الهواء il se déplace منين؟ من de haute pression، يعني من ضغط مرتفع، vers من واحد المنطقة فيها ضغط مرتفع vers une zone de basse pression، واحد المنطقة فيها ضغط. إذن هنايا بلا ما نديرو اس، de haute pression à une zone de basse pression، يعني واحد المنطقة. إذن هنا إلا نشوفو في هاد لو شيما عندنا هنا هاد لا زون فيها الحرارة مرتفعة ولكن لا بريسيون منخفضة. هنا لا تمبيراتور منخفضة، الارتفاع لا بريسيون مرتفعة. إذا دائما الحرارة كتمشي العكس ديال الضغط. إذا منين كيمشي لو فون كيمشي فين كيكون الضغط مرتفع وكتكون درجة الحرارة منخفضة، وكيمشي للبلاصة اللي فيها درجة الحرارة مرتفعة والضغط منخفض.
غادي نشوفوا علاش. دونك لا سيركيلاسيون دو لير سوي لو برينسيپ. اذا كاين واحد لو برينسيپ، واحد المبدأ جينيرال. شنو كيقول؟ كيقول بان لير شو، الهواء الساخن، شنو كيوقع ليه؟ المونط. الهواء فاش كيكون سخون كيصعد. علاش كيصعد؟ بيسك إلي ليجي، خفيف، إلي ديسبيرسي. الهواء فاش كيسخن كيتديب، بحال يتشتت ومن بعد شنو كيوقع ليه؟ كيصعد وكيخفاف. اذا دابا هنايا مادام لا طومبيراتور هنا ارتفعت، الهواء كيصعد في السماء، ماشي اوغمونط، مونط، المونط. لا ريغل الثانيه شنو كتقول؟ لير فروا ديسون. الهواء اللي هو الهواء اللي بارد كيهبط. اذا هنايا في هذه البلاصه هذه الهواء بارد، ليغ فخوا، دونك شنو غادي يوقع ليه؟ كيهبط. وهنا الهواء سخون كيصعد. اذا هنايا دابا هنا كيتولد لينا، اذا مادام الهواء هنا سخون غادي يصعد. هاد البلاصه الضغط فيها منخفض. هنايا الهواء بارد غادي يهبط، من بعد ما يهبط غادي يكتر هنايا وغادي يتحرك. فين غادي يتحرك؟ il se déplace vers واحد لا زون دو هوت تمبيراتور. وهكذا كيعطينا الهواء. دائما دابا في الارض في اي بلاصه الهواء سخون كيصعد، الهواء البارد كيهبط. الهواء البارد كيمشي من البلاصه اللي فيها لا تمبيراتور هابطه والضغط مرتفع لواحد البلاصه اللي فيها لا تمبيراتور مرتفعه والضغط منخفض، وكيتولد لينا ما يسمى بلو فون اللي هو الرياح. دونك si la température augmente, dans une zone, alors son air إذن هنا إلى la température ارتفعت في واحد المكان، son air se réchauffe. bien sûr se réchauffe. إذن هنا الهواء ديالها كيسخن. il devient plus léger. وكيولي الهواء خفيف. il devient plus léger. celui-ci se dirige، هذا الهواء se dirige vers le haut، كيطلع للفوق. par conséquent la pression، إذن la pression شنو كيوقع ليها؟ la pression de cette zone. إذا مادام الحرارة ارتفعت، la température augmente، la pression شنو غادي يوقع ليها؟ la pression diminue. la pression de cette zone diminue، كتنخفض الحرارة، الضغط. هنايا كيعطينا ما يسمى لا ديبرسيون. يعني لا بريسيون فاش كنرمزو ليها الضي يعني انها هابطة منخفضة، ما يسمى بلا ديبرسيون وكنرمزو ليها بالدي. دابا غادي نشوفو كون لا طومبيراتور ديميني، فاش لا طومبيراتور كتنقص. لا طومبيراتور ديميني، لير سو رفخوادي، الهواء كيبرد، العكس ديال الاول. هنايا غي شوفي، دابا رفخوادي. بوي كيسكي دونك هاد الهواء شنو كيوقع ليه من بعد؟ il descend، كيهبط كما شرحنا قبيله. il descend et par conséquent se forme une zone، ومن بعد كتكون عندنا واحد لا زون، واحد المنطقه de haute pression، de haute pression. ومني كتكون عندنا une zone de haute pression كتعطينا، ما كتعطيناش لا ديبرسيون، كتعطينا دونك لونتي سيكلون. لونتي سيكلون كنرمزو ليها ب A. اذا دي كتعطينا لا ديبرسيون، ضغط منخفض. A كتعطينا لونتي سيكلون.
D'abord, on va conclure. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? La différence. La différence, le فرق de pression entre deux zones. يعني الفرق بين جوج ديال لي زون provoque شنو كيعطينا؟ كيعطينا ان موفمون، كيعطينا حركة. إذا هنا شنو هو دابا في النهاية لو فون؟ لو فون هو منطقة فيها ضغط مرتفع، منطقة ضغط منخفض، تحرك ديال ديال الهواء من الضغط المرتفع للضغط هذه هي الرياح. يعني دابا إلا بغينا نشيماتيزيو هذا الشيء، مثلا عندي هنايا مثلا منطقة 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 منطقة، هنا عندنا أ، هنا عندنا دي، هنا عندنا أ، هنا عندنا دي، هنا عندنا أ. هنا ضغط منخفض، هنا ضغط مرتفع، ضغط منخفض، ضغط مرتفع. إذا الضغط الهواء فين غادي يتحرك؟ إذا هنا مرتفع، فوالا هنا مرتفع، إذا الهواء غادي يتحرك لهذا الاتجاه. علاش؟ كيمشي للضغط المنخفض وغادي يمشي لهذا الاتجاه. علاش؟ لان هنا ضغط منخفض، وهذا عاود غادي يمشي لهذا الاتجاه. علاش؟ لان ضغط منخفض وهنا مرتفع، ما غاديش يمشي لأ. علاش؟ لان هنا مرتفع، هنا مرتفع، غادي يمشي لهنايا. وهكذا هكذا تتولد الرياح. إذن الرياح دائما تتحرك من ضغط منخفض الى ضغط مرتفع. فوالا دونك هذا هو هاد الخلاصه. دونك هوريزونتال دو لير دون زون دو هوت بريسيون vers une autre de basse pression. Et ce mouvement de l'air s'appelle le vent. Voilà, إذن هذا هو التعريف ديال le vent. إذن هذه هي الرياح. Voilà, on va terminer le chapitre avec des exercices concernant داكشي اللي تعلمنا. Donc on va commencer par l'exercice numéro 1. On va dire cocher la bonne réponse. Donc la couche qui a un rôle vital est هنايا vital. ماذا تعني vital؟ جايه من في، يعني لا كوش كي نو بيرمي دو فيفر، اللي كتسمح لينا نعيشو. شكون هي؟ واش لا كوش ميزوسفير ولا لا كوش تروبوسفير ولا لا كوش ستراتوسفير؟ بيان سور لا كوش ديالنا اللي هي الاقرب لينا اللي هي لا كوش تروبوسفير. لا دوزيام كيسيون، اون تروف لا كوش دوزون دون لا كوش اللي سميتها اللي مربوطه بلوزون، اللي كتحمينا من الالترا فيولي، اللي كتحمينا من لا كوش كي نو بروتيج ديال لي غايون الترافيولي. سي لا كوش دوزون. هاد لا كوش دوزون واش متواجده في لا ميزوسفير ولا متواجده في لا كوش تروبوسفير ولا لا كوش ستراتوسفير؟ هي لا كوش الثانيه. اذا هي لا كوش ستراتوسفير، هي اللي متواجده فيها، هي اللي كتبدا ترتفع فيها درجه الحراره من ناقص 56 درجه لصفر. لير واش هو سي ان ميلونج دو غاز ولا سي ان كور بور؟ واش الهواء هو مجموعة من الغازات ولا واحد الغاز يعني صافي، يعني غاز واحد؟ نو، دونك سي ان ميلونج الغاز. غادي نشوفوه في الحصة الجاية. لو طو دو ديوكسيجين دون لير اي، هنايا نسبة الأكسجين في الهواء واش 21% ولا 50% ولا 80%؟ بيان سور 21%. غادي نشوفوها في الحصة الجاية. الهواء فيه تقريبا 20% من ثنائي الأكسجين اللي كنعيشو به. L'exercice numéro 2. Réponds aux phrases suivantes par vrai ou faux. إذا غادي نديرو علامة في لا phrase qui est vraie ou la phrase qui est fausse. Donc l'ozone est un gaz qui protège contre l'ultraviolet. Oui. شفنا هادشي قبل لحظات. L'ordre des couches de l'atmosphère est الترتيب ديال لي كوش اتموسفير. واش هو هذا؟ لا تروبوسفير، وي لا تروبوسفير هي الاولى، ستراتوسفير هي الثانيه، لا ميزوسفير ترموسفير. دونك صحيح، هذا هو الترتيب نتاعهم ابارتير دو لا تير بيان سور. دون لا تروبوسفير لا بريسيون اتموسفيريك ديميني افيك لالتيتود. هنا غادي نشوفوا لا تمبيراتور. لا تروبوسفير فاش كنصعدوا واش الحراره كتزاد ولا كتنقص؟ كتنقص. اذا شنو غيوقع للضغط؟ الضغط غادي يزيد. اذا هنا قالوا لينا لا تروبوسفير، في لا تروبوسفير في الطبقه نتاعنا. اذا نرجعوا للشيما، في الطبقه نتاعنا الحراره كتنقص. اذا شنو غيوقع للضغط؟ الضغط غادي يزيد، غادي ياخذ العكس
إذا ce qu'il fait il augmente il ne diminue pas donc هاد la phrase elle est faux ماشي هنايا donc هادي حتى نشوف donc dans la troposphère la température diminue avec l'altitude oui donc la température كتشد العكس ديال لا بريسيون هنايا تكلموا لينا على لا بريسيون هنا على لا température donc la phrase vraie هي هادي هادي donc la phrase suivante le vent se produit par un déplacement de l'air d'une zone de basse pression vers une zone de haute pression واش الهواء عفوا الرياح كتنتج وكتولد من تحرك الهواء من باس بريسيون من ضغط منخفض لضغط مرتفع لا سي العكس دونك وبالتالي هاد لا فراس الي فو دونك الي فوس دونك علاش لان عاد شفنا عاوتاني بان لو فون كيمشي من ال دي هوت بريسيون لباس بريسيون داكوغ دونك l'épaisseur de l'atmosphère est environ 50 km واش l'atmosphère الغلاف الجوي l'épaisseur نتاعو السمك نتاعو 50 كيلومتر لا اكثر من 500 كيلومتر وبالتالي هاد لا فراز الي فوس دونك il nous reste كذلك l'exercice 3 répondez aux questions suivantes دابا غنجاوبوا quelle est l'épaisseur de la couche d'atmosphère qui entoure la Terre la couche qui entoure la Terre هي la troposphère شحال l'épaisseur تاعها 15 كيلومتر اذا 15 كتبدا من صفر عاد شفنا ديك الشيء دونك كتبدا ابارتير دو زيرو وكتنتهي في 15 تقريبا هادشي راه كيبقى دائما تقريبي quels sont les deux principaux gaz qui constituent l'air شكون هما لي غاز اللي كيتكون منهم l'air principaux فاش كنقولوا principaux يعني اساسا هما بطبيعه الحال لو اكسجين و لو نيتروجين يعني غاز الاكسجين وغاز النيتروجين هادو هما O2 N2 هما اللي يتكون منهم الاخر دونك هذا شحال كيمثل 21% وهذا اون فادير دونك 21% هذا غنعطيو مثلا 78% واحد 1% كتكون فيه غازات اخرى comment s'appelle la couche protectrice contre les rayons ultraviolets شكون هي لا زون اللي كتحمينا من الاشعه فوق البنفسجيه بيان سور سي ستراتوسفير لا كوش دوزون اللي سميتها لا كوش ستراتوسفير quelle couche de l'atmosphère vivons-nous يعني اش من كوش الاتموسفير شكون هي لا كوش الطبقه ديال الغلاف الجوي اللي كنعيشوا فيها سي لا غيش لا كوش تروبوسفير سي لا كوش troposphère. Voilà tout ce qui concerne la séance concernant le premier chapitre, l'air qui nous entoure.